هسه انت جاهز؟ جاهز. ركزوا وياي كل زين. تختار اليمنى لو اليسرى؟ اختار اليمنى. مبروك عليك، AirPod اصلي مال iPhone. ايش تختار، اليمنى لو اليسرى؟ ساعة اختاريت اليمنى، فاختار اليسرى. للاسف، شاحنة مال iPhone عادي. ايش تختار، اليمنى لو اليسرى؟ اختار اليمنى. مبروك عليك، headphone مال iPhone اصلي بدون بلوتوث. ايش تختار، اليمنى لو اليسرى؟ والله دخت هسه، اختار اليمنى اليسرى، والله ما ادري هسه انا. ها، اختار اليسرى. مبروك عليك، headphone بالطوق بلوتوث. انتبه كل الزين، هذا اخر chance الك والي. تمام. ركز وياي زين، ايش تختار، اليمنى لو اليسرى؟ والله.